أهلا وسهلا بكم وأولى دروس الوحدة الثانية بعنوان القوى الأساسية في الطبيعة. أول تعريف نتعرف عليه النهاردة هو تعريف القوة. لو جيت قلت لك قدامك مكتب ساكن، قلت لك ادفع المكتب ده بإيدك، حصل للمكتب إيه؟ المكتب ده تحرك من وضع السكون إلى وضع الحركة، حصل له تغيير من وضع إيه؟ سكون لوضع الحركة. لو جينا قلنا مثال تاني علشان نقدر نستنتج تعريف القوة، لو قدامنا حائط وقلت لك ادفع الحائط ده بإيدك، هل الحائط اللي قدامنا ده هيتحرك؟ طبعا لا. ليه؟ لأن القوة اللي في إيدي أقل من القوة اللي بيحتاجها الحائط للتحريك، للازم لتحريكه، فطبعا يبقى إذن إحنا لم نستطع تحريك الحائط لأن القوة كانت غير مناسبة لتحريكه. طيب مثال ثالث، لو جيت قدامك قلت لك عندك كورة، جه لاعب وإيه؟ شاطها، حصلت إيه للكورة دي؟ الكرة دي بدأ يتغير حالتها من السكون للحركة، فجه حارس المرمى صدها بإيده، تاني رجعت تاني الوضع ايه؟ السكون. طيب لو حارس المرمى ده بقى دفعها بإيده أو براسه، صدها بإيده يعني أو براسه، هيحصل ايه؟ تغير اتجاهها، هي كانت ماشية في اتجاه مشيت في اتجاه تاني. يبقى إذن احنا بقى هنقدر نعرف مين؟ القوة. هنستنتج بقى تعريف القوة ونقول هو مؤثر خارجي يغير أو يحاول تغيير حالة الجسم من السكون للحركة أو العكس، أو يحاول تغيير اتجاه حركته. يبقى كده احنا استنتجنا أول تعريف في درس اليوم اللي هو القوة. وبعد ما استنتجنا أول تعريف في درس النهاردة، يلا بينا نتعرف على العنوان التاني. العنوان التاني هو هيتكلم عن القوى الأساسية الموجودة في الطبيعة، القوى اللي هي دون تدخل الإنسان، اللي هي مثلا اللي بتتحكم في سقوط الأشياء على الأرض زي قوى الجاذبية. 2 اللي بتتحكم في القوى اللي بتتحكم في جذب الأشياء للمغناطيس وهي القوى الكهرومغناطيسية. وفي تاني اللي هي القوى الكهربية وقوة الرياح. دي كلها قوى بدأ الإنسان يستغلها في تطبيقات تفيده في إيه؟ في حياته. وبكده لقينا عندنا ثلاث قوى موجودة في الطبيعة. فقام العلماء بتقسيم هذه القوى إلى 3 أنواع. قال لك بقى القوى الأساسية في الطبيعة: 1 قوى الجاذبية، 2 قوى الكهرومغناطيسية، 3 القوى النووية. ويلا بينا نتعرف على أول نوع من أنواع القوى، وهي قوى إيه؟ الجاذبية. قوى الجاذبية هي مقدار قوى جذب الأرض للأجسام، وطبعا أي قوة ليها قيمة أو مقدار. القيمة أو المقدار دي هنطلق عليها مصطلح بيسمى الوزن. الوزن ده هيعبر عن ايه بقى؟ هيعبر عن مقدار جذب الأرض للإيه؟ للأجسام. يبقى الوزن، مصطلح الوزن اللي أطلقناه على قيمة القوة أو المقدار، قيمة القوة دي بيعبر عن مقدار قوة جذب الأرض للجسم. وزي ما عرفنا إن القوة أصلا وحدة قياسها إيه؟ النيوتن، وبالتالي هيكون الوزن دوت وحدة قياسه إيه برضو؟ النيوتن. وبعد ما عرفنا ان قيمة القوة او المقدار ده بنطلق عليها مصطلح الوزن، والوزن ده مقدار قوة جذب للأرض للجسم. طيب لو احنا عندنا جسم، هنعين قيمة الوزن بتاعته ازاي، او قيمة القوة اللي بتجذب الجسم ده ازاي؟ لو انا معايا مثلا كتاب وسبته من ايدي، هيحصل ايه؟ هيسقط على الارض. انا عاوز اعين بقى قيمة القوة اللي جذبت الكتاب ده. هل بتعين بجهاز؟ لا. قيمة القوة او اللي عاوز اعينها لأي جسم بتتعين من العلاقة الآتية. بتعين من العلاقة ان الوزن، هنعوض في العلاقة دي ان الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية. طبعا الوزن هو قيمة القوة اللي انا عاوزة ايه؟ اجيبها اللي جذبت الايه؟ الكتاب ده للأرض. طيب الكتلة زي ما عرفنا في السنوات السابقة ان الكتلة هي مقدار ما يحتويه الجسم من مادة. وبنجيبها ازاي دي يا مس؟ بتجيبها ان انت بتاخد الجسم اللي عاوز تعين له قيمة القوة او الوزن بتاعه، وبن ايه؟ بتجيب قيمة الكتلة ان هي بتوزن الجسم اللي معاك ايه؟ على الميزان، حسب بقى بالجرام بالكيلو جرام. طيب ده عرفناها كده. هنجيب الكتلة ازاي؟ عجلة الجاذبية دي بتكون مرتبطة
بقيمة القوة. يعني ازاي؟ عجلة الجاذبية دي بتكون مقدار ثابت بتساوي اللي هي ايه 10 متر على الثانية تربيع. يعني ايه عجلة الجاذبية دي يا مس؟ عجلة الجاذبية دي عبارة عن انت لما بتكون ماسك الكتاب وبتسيبه مش بينزل بسرعة معينة للأرض؟ طيب هي عجلة الجاذبية دي هي السرعة، وبنعوض عنها بمقدار ثابت تقريبا، لان المقدار ثابت ده ساعات بيتغير، وهنقول بعد كده هقولك بيتغير ازاي. هنبدأ بقى هنجيب كتلة الجسم زي ما قلنا، كتلة الكتاب ده هنوزنه على الميزان ونبدأ نعوض في القانون ونضربه في عجلة الجاذبية اللي هو مقدار ثابت، وبالتالي هنجيب ايه قيمة القوة اللي جذبت الكتاب ده ايه للأرض اللي هي ايه الوزن. وبالتالي كده نجيب قيمة قوة أي جسم انجذب للأرض من العلاقة الايه الآتية. وبعد ما عرفنا ان نجيب ازاي وزن أي جسم من العلاقة اللي هي الكتلة في عجلة الجاذبية، قالك ان عجلة الجاذبية دي ليه قالك بتساوي 10 متر على الثانية تربيع تقريبا، لان عجلة الجاذبية بتتأثر بعدة عوامل. ازاي عجلة الجاذبية بتأثر عدة عوامل؟ كلما كان الجسم بعيد او المسافة بتاعته بعيدة عن الارض بتقل عجلة الجاذبية، وكلما اقترب من الارض زادت عجلة الجاذبية. يعني بمعنى هل انت وانت في مكان بعيد جدا على ايه عن الارض، مثلا في منطاد بتاع الهواء بيكون فوق بعيد جدا، هل الجسم اللي بيسقط من المنطاد ده زي جسم بيسقط واقف على الارض من على الارض؟ لا طبعا. قالك سرعة الجسم اللي بيسقط من المكان البعيد ده بتكون اقل من سرعة الجسم اللي واقف على ايه اللي هو قريب من الارض. ازاي؟ يعني السرعة دي كل ما بتقترب من الارض بتكون الاول قليلة، تبدأ تزيد لما تقترب من مركز الارض. وزي ما عرفنا ان الارض بتكون ايه غير كاملة الاستدارة، بتكون منبعجة عند القطبين ومفلطحة عند خط الاستواء. فقيمة وزن الشخص او عجلة الجاذبية بتاعته هل عند القطبين زي خط الاستواء؟ لا. فاحنا هنبص الاول على مسافة الشخص اللي واقف عند القطبين هل لنفس الشخص عند خط الاستواء؟ لا، اللي عند القطبين بتكون اقل، المسافة بتكون اقل من عند خط الاستواء، وبالتالي قيمة عجلة الجاذبية دي هتكون للشخص اللي واقف عند القطبين اعلى من الشخص اللي واقف عند خط الاستواء، وبالتالي هيكون قيمة الوزن لنفس الشخص عند القطبين اعلى من قيمة وزن الشخص اللي واقف عند خط الاستواء. ويلا بينا نعرف ملخص سريع للدرس. اول حاجة القانون اللي احنا قلناه الوزن الكتلة في عجلة الجاذبية. اول سؤال علل كتلة الجسم الواحد لا تتغير بتغير المكان. كلنا عرفنا لان كتلة الجسم عبارة عن مقدار ما يحتويه الجسم من المادة، وهو مقدار لا يتغير بتغير المكان. تاني سؤال وزن الجسم يتغير من مكان لاخر على سطح الارض. زي ما عرفنا في عجلة الجاذبية وزي ما قلت لك لتغير قيمة عجلة الجاذبية الارضية من مكان لاخر مع ثبوت الكتلة. تالي سؤال فعلل، ممكن يجي يعلل على الجزئية اللي احنا شرحناها. قالك ان الوزن ليه بيكون دائما الوزن الجسم اكبر دائما من كتلته، لان عارفين ان الوزن ده بنعينه من العلاقه ايه اللي هي زي ما شايفها فوق كده، ان الكتله مضروبه في ايه في عجله الجاذبيه، وبالتالي فهيكون قيمه الوزن طبعا اكبر من ايه من كتلته. الكتله دي بنعينها منين؟ على الميزان، مش مضروبه في حاجه ايه تانية، وبالتالي بقى هتكون قيمه الوزن اعلى من الكتله. ويلا بينا نتعرف على بعض المسائل اللي تيجي على عجلة الجاذبية. لازم قبل ما تحل اي مسألة هتكون عندك عجلة الجاذبية الارضية اللي هي 9.8 متر على الثانية تربيع، تكون عارفها. تاني حاجة لازم تكون عارف القانون وتكتبه برضو لما بتيجي تحل المسألة، اللي هي ايه القانون اللي زي ما عرفنا نفتكر كلنا مع بعض اللي هو ايه يلا ان الوزن ماله الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية الأرضية. يلا أول مسألة هناخدها النهاردة من المسائل، وتعمل القانون كده في مثلث عشان دايما تفتكر هتعرف هتضرب في العلاقة ولا ايه هتقسم. أول مسألة هناخدها بيقولك احسب وزن جسم كتلته 100 كيلو جرام وجسم، واحسب كتلة، هو كده عبارة عن مسألتين ايه جوه بعض، وكتلة جسم هتجيب بقى التاني حاجة في كتلة جسم وزنه 588 ايه نيوتن. يلا نبدأ نحل. اول حاجة هنجيب وزن جسم الكتلة، عاوزين نجيب مين ايه
الوزن بتاع جسم كتلته 100 جرام. هنخبي كده الوزن، هنخبي الوزن كده، بص على المثلث عشان تعرف هتضرب ولا تقسم. عندك الكتله كده ايه تحت هم الاتنين مالهم مضروبين في بعض، يعني الوزن هيساوي الكتله في عجله الجاذبيه الارضيه. لما تيجي تحل اي مساله تعمل كده زي ما انا ايه عملت في حته الوزن. هتساوي، هنعوض بقى في القانون، الكتله كام؟ 100 جرام في عجله الجاذبيه زي ما انا مديها لك كام؟ 9.8. يلا نضربهم، هتساوي كام؟ نحسب 980 نيوتن، لان الوزن وحدة قياسه ايه؟ النيوتن. يلا بقى نجيب الجزئية التانية في المسألة. بقول لك ايه؟ واحسب بقى ايه الكتلة عندنا هنا. نبص على المثلث فين؟ تحت. عندنا الوزن فوق، يعني الكتلة هتساوي ايه؟ الكتلة هتساوي ايه؟ الوزن على عجلة الجاذبية الارضية. قال لي وزن الجسم عندي هنا ايه؟ كام؟ 588 على عجلة الجاذبية كام؟ 9.8. هنحسبها بقى مع بعض، هتطلع كام؟ هتطلع كام؟ 60 كيلو جرام. ويلا مع بعض ناخد كمان مسألة على ازاي نحسب وزن الجسم. قدامك المسألة بقولك احسب وزن جسم كتلته 30 كيلو جرام. على طول نعرف نكتب اول حاجة القانون، محدش ينسى ان انت تكتب القانون اللي هو بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية الارضية. هيساوي الكتلة هنا عندنا كام؟ 30 كيلو جرام في عجلة الجاذبية اللي هي كام؟ زي ما قلنا ان هي مقدار 9.8 تقريبا. هتساوي كام؟ 294 ايه؟ نيوتن. وحدة قياس الوزن ايه؟ النيوتن، ما ننسيش الوحدة. تاني مسألة ممكن ايه اقولها لك، لو قالك بقى في نفس المسألة في الجزئية في المسألة بقولك احسب وزنه بقى على سطح القمر، علما بأن جاذبية القمر سدس جاذبية الأرض. على طول عارفين زي ما خدنا السنوات السابقة ان الوزن على القمر بيساوي وزنك على الأرض على 6 أو مضروب في 6، هما الاتنين ايه؟ واحد. تقوم قاسم الوزن على الأرض اللي انت جبته في الأول على 6، اللي هو ايه بقى دلوقتي عندنا الوزن على سطح الأرض. الوزن جبناه في الأول اهو في أول المسألة اللي هي كام؟ 294 على كام؟ على 6. هيساوي كام؟ 49 ايه؟ نيوتن. وحدة قياس الوزن بالنيوتن. وكلنا دايما نفتكر نقطتين مهمين، ان الكتلة لا تختلف من مكان لآخر ولا تختلف من كوكب. الكتلة يا جماعة مقدار ثابت، الوزن هو اللي بيتغير، الوزن هو اللي ايه؟ بيتغير. وبكده يكون انتهى درسنا النهاردة. هنتظركم في الحلقات القادمة ومع تكملة بقية القوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.